يتفاوض مع الدولي المغربي والمدرب المتميز سي عادل رمزي، واكيد الاخوان يتكلموا عليه بشكل اكثر. سي جويع، مرحبا بك من جديد. مرحبا سي موسى، مرحبا بالسي مصطفى طلحه، ومرحبا بمشاهدينا الكرام اللي يتابعونا على المباشر. ادارة او رئيس الناصري يدير مثلا واحد الاقاله، مدرب تبين تعطاتو فرصة على اساس شديتي فريق اللي كبير. تقول ضعيف. فريق اللي كبير. والثقة خاصة مدرب ضعيف. انا جاي. ومدرب ضعيف. انا علاش قلت والهوية ديال الفريق ديال نادي الوداد الرياضي والقوه ديالو وفقدناها وافتقدناها، ومقابله اليوم خصم ما وصلناش deuxième mi-temps. سي مصطفى، دابا ماشي اليوم هضرنا عليه وهضرنا منها رجع، وكنقول لك فقدنا الهوية وما بقى ما عندوش البص، ومدرب زرق. مصطفى، المدرب مدرب كبير على الوداد، مدرب هذا اللي اليوم اللي فرحنا باش شاف حاله وكبير على الوداد، وجا باغي يدير ال CV ديالو، وخاصو يقول شكرا للوداد. ملي جيت ودربت الوداد، انا زرق ودربت الوداد، خاصو يقول شكرا. التغيير اللي خدا الرئيس او المسؤولين او الادارة ديال نادي الوداد الرياضي تخضات في محلها وفي الوقت ديالها، في الوقت ديالها. علاش؟ حيت تبين النفطي، تبين باللي مدرب ضعيف من الناحية التكتيكيه، من ناحية الطريقه، من ناحية الشوفه مصطفى، من ناحية القراءة ديال الخصم ديالو. لا ما كيعرفش يدير حتى ال changement. لا لاحظتي؟ لا. لاحظتي ال changement كيديروش في الوقت. شاهدنا المباراة ومباريات. الماتشات اللي خسر فيهم تبين باللي مدرب ضعيف، يعني من كاس العالم ديال الاندية لعبتي مع فريق اللي نقولوا فريق قوي، ولكن الوداد الوداد أيضا قوية. بالتاريخ ديالها وبالالقاب ديالها قويه. اذا جيتي ضعفتيها بالطريقة ديالك. انا ما تنلومش اللاعبين، بعض الخطرات تتقول لاعب خصو يتحمل المسؤوليه، ولكن اللاعب ما خصو يتحمل المسؤوليه، خصو يكون معاه مدرب اللي غينقذ هذا اللاعب هذا. انا اليوم لا رجعنا للماتش لقينا شي لاعبين اللي كنا تنطالبوا بهم او في الفكر ديالنا، بعض الخطرات جالسين تنبغيو واحد التشكيلة قارة تدخل بها، بغينا جونيور، بغينا بوهرا، بغينا اوناجم، بغينا حيمود، بغينا حسوني، جبران. جبران، مشينا l'axe قلنا مزيان. فرحان. كاين فرحان. بولفتح. كاين عطية الله، كاين ابو الفتح، وكاين عطية الله. عطية الله. لا. يعني واحد التشكيلة بادينا قارة ولكن بادينا ضعيفة عاوتاني. باش علاش ضعيفة؟ هو. شكون ضعفه؟ ضعف المدرب السي مصطفى. اذا القرار اللي خدا سعيد الناصري، اذا تنعرفوا سعيد الناصري شي يبغي يتريد. جاب مدرب ولكن تريد. لعب شحال من ماتش تقريبا لعب السي مصطفى دابا؟ لعب تقريبا واحد خمسة الماتشات، ستة ديال الماتشات اللي لعب، لا، اللي لعب. لعب شي 11 ماتش. 11 ماتش، 11 ماتش. باقي ما بغينا نشوفوا الطريقة ديالك او ال schéma tactique ديالك باش تلعب. راه تنقول لك واحد القضيه، ملي يكون عندك مدرب راه تتبين المدرب بالخطة اللي تتلعب بها او الطريقة اللي تتلعب بها. اذا تتقول هذا المدرب عنده حلول، لا خوف على سميتو على الوداد، ولكن اليوم تبين باللي النفطي ضعيفا جدا. شوف ضعيف، سي ضعيف، هشام، ضعيف انا بزاف. متفق معاك 100%. حنا الحمد لله لعبنا في نادي الوداد الرياضي وشفنا المدربين اللي مروا في التاريخ ديال الوداد، ولعبنا مع المدربين، عده مدربين، وكل مدرب كنعرفوا الفكر ديالو، لا التكتيكي لا التقني لا الذهني. هذا مدرب ولا غنقول لك، درت لك النهار قلت لك واحد الجملة لعقت على السي هشام، قلت لك راه حنا وقيلا غنوليو حق تجارب وغنوليو حنا وهادشي اللي شفنا. شي مدرب غيجي يدير ال CV ديالو. هادشي اللي شفنا. راه شوف الوداد هذه السي هشام، راه الوداد، نادي الوداد الرياضي شارك المغربي كبير. راه هو الحائز على النسخة الاخيرة من كاس Champions League الافريقي. راه ما غيجيش حنا مدرب ويجي يدير السمية حنا ماشي في عندنا القيمة ديال الوداد 12 مصطفى. ماتش. ماشي في القيمة ديال 12 الوداد. خليه يكمل هشام.